الباب رقم 1 سميتو باب تومبوكتو. هاد تومبوكتو هذه هي واحد المدينة كاينه في شمال مالي، وهي مدينة قديمة في التاريخ، والناس ديالها مسلمين وفيها مساجد اللي هي تاريخية. داكشي علاش هاد البيبان هادو كاملهم عندهم واحد الاسماء اللي عندهم معاني او لا عندهم قصص وحكايات. بالنسبة ديال باب تومبوكتو كما قلنا هي واحد المدينة كاينه في شمال مالي اللي تاريخيا معروفة بالمخططات القديمة الاسلامية، وفيها مجموعة ديال المساجد القديمة، وكانت واحد البلاصة فاش كان كيدوزو القوافل التجارية. باب تومبوكتو هو هذا. هذا الباب ديال تومبوكتو هذا الا جاب الله دخلتي ليه، الا جاب الله دخلتي مع هذا الباب ديال تومبوكتو راه كتلقى المراحيض بعدا على يديك اليمين، وكاينين هنا صحاب الخضرة. كتدخل على صحاب الخضرة هما اللي كاينين في هذا الباب ديال تومبوكتو كما كتلاحظوا معايا. يعني كل باب كيديك لواحد البلاصة كما كتشوفوا معايا. كاين هنا صحاب الخضرة هما اللي كاينين في هذا الباب ديال تومبوكتو.